سويتوا ورا صدام؟ بنيتوا لكم شغله، سويتوا لكم رصيف، بلد فككتوه من الشمال للجنوب. شنو اللي سويتوه؟ حرام عمي، راح يسجل التاريخ ويمهل ولا يهمل. زين، ربك بالمرصاد. اكو وزارة مضبوطة، تربيه، جهال تخلف، مدارس ابتدائية ومتوسطه، حششه، شكو شنو اللي سويتوه صار 16 سنة؟ والله اكو رب اللي ما تغمض عينه. شباب مجوره، شباب ما عندها يطب عليه حمال يقطيني 5000 ارجع للنهروان، فرحانين عندكم دولة؟ دولتي ايش هاي؟ دولتي ايش؟ دولة البطيخ؟